صباح الخير. النهاردة هنعمل وصفة سهلة وسريعة. هنعمل قرص طرية حلوة قوي مع الفطار الصبح. وممكن نحطها في اللانش بوكس للأولاد لأنها صحية. احنا عملناها هنا سادة، وعملت بالعجوة وحشيت بالسكر، أو ممكن نحط سكر مع قرفة ونحطها في السمسم. المقادير معانا كيلو دقيق، نص معلقة كبيرة ملح، 3 معالق كبار سكر، 3 معالق كبار سمسم، كيس بيكنج باودر، كيس خميرة أو معلقة كبيرة خميرة، وهنحط معلقة كبيرة لبن بودر، ده بيعزز الطعم معانا، وواحد كوباية سمنة مع زيت. هنا أنا مستخدمة الكوباية الكبيرة اللي هي بتاع العصير أو المج الكبير. وبعدين المقادير بقى السايلة: 1 كوباية لبن مع ربع كوباية مية ويكونوا دافيين. الأول اللي هنعجن بالسمنة، يعني هنبس السمنة في المقادير الجافة كلها، وأول ما تتعجن معانا هننزل بالمقادير السايلة اللي هي كوباية اللبن مع ربع كوباية المية، تكون دافية، ونعجن كويس قوي. هنا أنا بعجن في العجان، احنا ممكن نحطهم في بولة ونعجنهم بإيدينا. انا هنا نزلت بالميه وبعجن العجينه. لو احتاجت شويه ميه كمان ممكن نديها معلقه ميه او معلقتين كمان لغايه ما تبقى بالقوام، وتبقى بالشكل اللي قدامنا ده، انها لينه خالص وطريه. هسيبها بقى تختمر، اكون مجهزه الصواني كلها اللي عندنا، لان المقدار ده هياخد مننا صواني كتيره. سيبها تختمر كويس قوي اهي. زي ما انتوا شايفينها مختمره وعلت جامد. اقطعها بقى. هنا عندنا كيلو، اظبط ايدي بقى، عندنا الكيلو هنا هيطلع 30 قطعه بالظبط. همسك كل قطعه، هدورها وهركنهم، وهبتدي بقى. اول واحده انا عملتها هتكون ارتاحت، همسك واحده واحده وهفردها. هكون مجهزه الحشوه بتاعتنا. انا هنا جهزت العجوه، لازم افرد العجوه كده ما بين ايدي، وبعدين احطها في القرصة او في العجينة وافردها، واقفل عليها من جميع الحروف وافردها تاني. ولازم بقى في المرحلة دي بعد ما اخلص كله، يعني انا كل ما بعمل واحدة احطها في الصاج او في الصينية بتاعتها واسيبها ترتاح شوية. وما باجي برضو اسوي برضو من اول واحدة انا عملتها هتكون ارتاحت واختمرت. هنا انا عملت الكمية كلها، وعملت نصهم عجوة نصهم سادة، لان انا عندي الاولاد بيحبوا السادة اكتر. وعملت 2 بالسكر، انت ممكن تحشي سكر مع قرفة يعني، او لو عندك ملبن ممكن تحشي ملبن برضو، اي حاجة انت بتحبيها. انا هنا عملت الكمية كلها وحطيتهم في الصواني. وفي المرحلة بقى دي لازم اسيب الصينية يعني يرتاحوا شوية، لازم ترتاح 10 دقايق كمان مكان الضغطة والتسوية بتاع الايد اهي. حطيت العجوة وبقفل من الجناب. بكون مجهزة العجوة على قد الكمية اللي انا هعملها. انا اول ما بجيب العجوة بفضل اعجن فيها لغاية ما تبقى لينة، واكورهم على قد انا عايزه الكميه في قلب القرصه قد ايه، صغيره كبيره. لو انت بتحبي تكون العجوه فيها كبيره كره العجوه بتكون كبيره شويه. انا عامله هنا اللي هي المتوسطه. طعمها برضو حلو، والعجوه باينه فيها بارزه فيها. انا عملت هنا اللي هي بالسمسم اللي هي حشو سكر. عشان اميزهم بقى عن بعض جبت العجوه وعملت فيها خطين، والتسويه بيبقى على 200 درجه في الرف الوسطاني في الفرن، وبألف هنا وشفا.